جرب الحبال المتينة هو وهاني بن عروة سلام الله عليه. جرب الحبال المتينة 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 وتتفرج عليه المدينة وويلا والله يا وتتفرج عليه المدينة المدينة وين العلم صاب يا عينه. وصل الخبر للإمام الحسين بأبي وأمي، لكن شلون موقف للإمام الحسين بقى متحير. يعينك الله يا أبا عبد الله. يقول بك حسين ولزين بك فويا فالصفاح الصفاح الصفاح وراح الحيل مو بس مسلم الراح. قال لها يا زينة أنا برغي طايح يا حيف العدا كسروا للجناح. أنا خويا خويا الحميد شلون راح اشرح الحال. ويا كل شوية تجي وتنجد عمي وين ابوي. الله الابو يكسر الظهر والله. الله يساعد قلب كل من مفارق الابو. يعين الله قلب مولاتي حميدة. شي يقول الحسين؟ يقول الحميدة شلون راح اشرح الحالة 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 الحالة. اسمع يا المفارق ابوك، اسمع هذا الكلام اللي يوجع من الحسين. الحميدة شلون أنا راح اشرح الحالة الحالة. الوالد ما حد يصير بدال ابويا يا ابويا. مشى إلها والدموع التلالة وحيرة يحكي ويقول الدلالة. جابوا له حميدة قعدها وقعد يمسح على رأسها كما يمسح على رؤوس اليتامى. تقول له ليش يا عمي؟ أنا على رأس يمسح قام الحسين وعرفت حميد الحال مو زين. بوياي قالت له يا عمي وتهمل العين تيتمت يا والدي وين. شلون حالك يا أبا عبد الله؟ يعين قلبك يا هل يروح وأنت تعلم بي وتحتار بالأيتام بمن تحتار بأهلك بأخوانك بأولادك. قال هالحسين وتمسح ايده وتمسح ايده جيت ابوك شقد بعيده. أنا أنا شقد بعيدة أدري بدليل شحن يريده. لكن راح مسلم يا حميدة راح الأبو لكن رايح أنا مسلم يا حميد. دقت الراس وصاحت
شلون وصل لك خبر أبوك؟ شلون قالوا لك أبوك توفى، أبوك مات؟ دقت الراس وصاحت حياه، أنا راحل ولو ما رحت وياه يا أبويا، ويلاه مسلم بويا ويلاه، واللي الكل بنيته تنعايا، الليالي الفرح عن قلبي محنا ومحنا هالدغر بويا، تقل له شوفك وين يا الكل لك محنا بعدت عني وبقيت أصفيك بيدي. أريد بدمعتك وتسمع هذا الموقف بزيارة الأربعين مولاتي زينب واليتامى. تخيل هذا الموقف، قاعدات يم القبور، كل وحدة قاعدة يم قبر عزيزها وتبكي. تباوع زينب البعيد، شافت طفلة ليغات، راحت عليها تتمشى، أمانة برقبتها الحسين عافو. اجت عليها بنيتي من انتي؟ قالت لها أنا حميدة بنت مسلم. بنيتك قاعدك هنا ليش مو ويا خواتك؟ اسمع يا المفارق أبو، اسمع هاي الطفلة. قالت لها عمة زينب كل وحدة قعدت يم قبر أبوها، لكن أبوي مو بكربلاء، أبوي بالكوفة. الله أكبر، شو يصير زينب وش يصير قلب زينب؟ قعدت يمها زينب تبكي واحنا وياها بدمعتنا. تقول بالله، تقول ما عندي أبو ويقل سكتي، ولا عندي أخو ينشف دمعتي، أنا ما عندي أبو ويقل سكتي، ولا عندي أخو ينشف دمعتي، يا عم وين أنا وين انتي؟ من مصايبك قمت أخفي وانتي، نشوف مصايبك يا عمه ما أقدر أحكي. قالت لها لا سولفة العظيم اللي بقلبك. دارت بوجهها للكوفة واحنا وياها بحوائجنا. ها كنا عندنا حوائج وعندنا مرضى، واللي ما عندهم ذرية كل واحد طالب حاجة، وعندنا أخونا كذلك مريض، وكل الأخوة كل اللي عنده مريض ومريضة. ها ويانا بعد بالدعاء ويا هاي الطفلة. شو تقول بالله شو السولف؟ تقول خيعونا يا ابويا ليشمك وخيعونا ليخلي القلب يمك يا ابويا فراياك، بنتك ما يهمك لا تنشتر على العمر، يا راح يا الفقدك سم بالكبيد، يا ريح تسلم لي على مسلم كون، تسلم لي على مسلم كون، يا ريح يا راح وتقل بنيتك بآه ورزية.